Bonjour mes élèves, aujourd'hui on va prendre l'unité de préparer un dîner. أول حاجة هناخدها الفوكابولير des fruits يعني فواكه des fruits la fraise فراولة la fraise la pomme تفاح la pomme la banane موز la banane la pêche خوخ la pêche خوخ la boire يعني كمثرى la boire la craise يعني الكريز بعد كده عندنا دي ليجوم يعني خضروات دي ليجوم يعني خضروات بطاطس لا بوم دو تير لا بوم دو تير لوينون يعني بصل لوينون يعني بصل ليل يعني توم ليل لي أريكو يعني فاصوليا لا كونكومبر خيار لا كونكومبر خيار لا تومات طماطم لا كاروت جزر au supermarché il y a يعني في السوبر مارشي اللي هو يعني الماركت بيبقى موجود فيه ايه du lait لبن du thé شاي de la crème قشطة du riz رز du sucre سكر du sel ملح du poivre فلفل اسود le sème يعني الزعتر du purée زبدة des œufs بيض du fromage يعني جبنة du pain زيت du pain يعني خبز de l'huile يعني زيت de l'huile معجنات des pâtes de l'eau minérale يعني مية معدنية de l'eau minérale des champignons يعني عشر غراب le yaourt يعني الزبادي de la farine de la farine la viande لحمة le beefsteak يعني البفتيك le veau أو le veau اللي هو البتلو l'anneau اللي هو الضاني الاسكالوب le rôti المشوي le poulet الفراخ le poisson سمك les sauciers يعني السوسيس le dessert الحلويات la glace آيس كريم le riz au lait يعني رز بلبن le crème كريم كراميل le gâteau الجاتو الادجكتيف اللي عندنا يعني الصفات délicieux يعني لذيذ délicieux chaud يعني ساخن froid يعني بارد salé مملح sucré يعني مسكر moyen يعني متوسط gros يعني كبير frais يعني طازج fresh يعني طازج بعد كده عندنا باقي الصفات bon أو bon يعني حلو أو جيد haché يعني مفروم أو مقطع haché مو فاريي يعني كلمات متنوعة انتاجين طاجن انتاجين ان بلا طبق ان بلا une cuillère معلقة une cuillère des frites بطاطس محمرة des frites le palais du jour طبق اليوم le palais du jour la soupe يعني الحساء أو الشوربة autour يعني حول autour حول pendant أثناء pendant puis يعني ثم ensuite يعني وبعد ذلك le four يعني الفرن la cuisine المطبخ la cuisinière يعني بوتاجاز le poids يعني وزن les hachés يعني المشتروات la liste قائمة المشتروات le menu يعني قائمة الطعام le restaurant يعني مطعم le garçon le client يعني زبون le marchand يعني بائع le marché سوق le magazine محل le tout كل surtout بالأخص le repas يعني وجبة ودي بعض الأفعال طبعا الأفعال كلها احنا أغلبيتها أخدينها وعارفين وقدامكم معانيها يعني اللي يهمنا في الجرامير هو عندنا الارتيكل بارتيتيف يعني أدوات التجزئة كنا أخدناها السنة اللي فاتت واللي قبلها أدوات التجزئة بتستخدم للشيء غير محدد لو أنا بقول مثلا عايزة أعيش محددتش كام رغيف يبقى كلامي غير محدد يعني بيعبر عن كمية غير محددة دو للمذكر دو لا للمؤنث دو الابوستروف للكلمة مبدوءة بحرف متحرك ودي للجمع تمام ودي بعض الأمثلة زي ما قلت لكم مثلا جو مانج دو بان عايزة أكل عيش ما قلتش كام رغيف mon père مثلا prend de la viande يعني هياخد لحمة برضو ما حددش ودي بعض الأمثلة على الجزء ده لو هنحل مثلا مثال عندنا علي veut achète sucre عايز يشتري سكر
سكر مذكر هياخد دو سكر. تمام. طيب بعد كده عندنا برونور لاتيف، يعني أدوات الربط أو ضمائر الوصل. يعني ضمائر الوصل اللي عندنا هي ضمائر بنستخدمها لما نكون بنربط بين جملتين عايزين نخليهم جملة واحدة، فبنستخدم أدوات الربط. عندنا كي وكو وأو. كي بمعنى الذي هي وكو وأو، بس الفرق بين كل واحدة فيهم أنا عندي كي لما يكون الكلمة المتكررة في الجملة التانية جاية كفاعل، يعني في أول الجملة التانية سواء بقى بشكل ضمير بشكل اسم، هنشيلها نحط كي. يعني مثلا سي لو بروفيسور، ده بيكون المدرس. il porte un pantalon gris، هو لابس بنطلون يعني بنطلون لونه رصاصي. مين هو اللي لابس ده؟ البروفيسور. يبقى إيل دي عايدة على مين؟ عايدة على بروفيسور. يبقى بالتالي عندي الكلمة المتكررة لو جت فاعل في أول الجملة التانية هشيلها وأحط بدلها كي. طب كو إيه فايدتها؟ بستخدمها لما يكون المتكرر عندي في الجملة التانية مفعول، يعني ما يكونش في أول الجملة التانية. يعني بيقول لي سي لا جوب جاشيت سات جوب، هشيل سات جوب هي متكررة كمفعول هشيلها وأحط بدلها كو بعد الجملة الأولى على طول. يبقى سي لا جوب كو جي أشيت. يبقى سي لا جوب كو جي أشيت. طيب أو بقى بستخدمها فين؟ أو بمعنى أين في كأداة استفهام، لكن هنا برضو هي بمعنى الذي. برضو لو كان المتكرر مفعول بس يكون مكان، يعني لو المتكرر عندي مفعول بس مكان يبقى أنا هشيل وأحط بديل ليه على طول هحط أو. برضو بتتحط بعد الجملة الأولى. يعني جه قال لي فوالا لو كلوب جو براتيك مون سبور بريفير دون سو كلوب. يعني معنى صح ان الكلمة المتكررة كلوب، طب هي متكررة في الجملة التانية كمفعول هشيلها وحط بدلها او. طب او دي احطها فين؟ بعد الجملة الاولى على طول. يبقى معنى صح كي وكو واو بيتحطوا بعد الجملة الاولى على طول، بس الفرق ان كي لازم المتكرر في الجملة التانية يبقى فاعل، يعني في اول الجملة التانية سواء بصورة ضمير او اسم، او كو بحطها اللي هي بديلة للمفعول برضو بحطها بعد الجملة الأولى وبشيل المفعول المتكرر. وعندي أو بحطها بمعنى الذي برضو بحطها بعد الجملة الأولى وبتيجي بديلة للمتكرر مكان اللي هو جاي في صورة مفعول. برضو لو مثال هنقوله le repas نقط tu veux est prêt. الريبا الوجبة بتاعتك اللي انت عايزها جاهزة. طيب أنا بعبر عن شيء أولا. ثانيا اللي جاي في اول الجملة التانية ضمير يعني فاعل، واحنا قلنا ان كي بديلة للفاعل، فبالتالي اللي بيجي بعد كي فعل فيرب يعني. فايه اللي هيجي بعد بمعنى صح اللي بيبدأ الجملة بفاعل، اللي بيخليني الجملة تتبدأ بفاعل يا اما كو اللي بيجي بعديها فاعل يا اما او اللي بيجي بعديها فاعل برضو. بس ان الفرق ان او بيجي بديلة للمكان، يعني لازم يكون في مكان بيعبر عنه، لكن كو هي بديلة للمفعول سواء شيء أو مثلا أكل أو أي حاجة من الحاجات دي. فهنا بيقول لي لو ريبا يعني وجبة. لو ريبا هقول هنا كو عشان هي بديلة لكلمة وجبة، وهنا بعد كو جاي بعديها فاعل، فبالتالي كو هنا هتبقى هي الأصح في الجملة. ده بالنسبة للضمائر الربط برونون ريلاتيف. عندنا الفيتور سامبل. الفيتور سامبل اللي هو المستقبل البسيط برضو اخدينه من السنة اللي فاتت، عبارة عن فعل في المصدر وزود عليه نهايات فيرب افوار اللي قدامنا دي، طبعا على حسب كل ضمير، واحنا اوريدي حافظين الضمائر كل ضمير بياخد ايه. يعني فيرب مونجي لو جه قبليه تو يبقى اقول تو مونجي واحط في الاخر اس، يبقى هقول مونجورا يبقى احط في الاخر اس. طبعا في كل الافعال المجموعه الاولى والثانيه الفيرب ينزل زي ما هو وزود عليه نهايات فيرب افوار، لكن عندي بعض الافعال بعمل لها اختصار الاول وبعد كده ازود النهايه بتاعتي، يعني فيرب الي وفيرب فينير واتر وافوار وسافوار وفير وفوار وبوفوار وفولوار وديفوار، كل واحد فيهم انا بعمل له اختصار وبعد كده بزود النهايه بتاعتي اللي هي اي اس او ان اس او زد او ان تي. تمام. ده بالنسبه للفيتشر سامبل. ممكن نحل مثال mon père prend un taxi pour aller à Alexandrie. لو هبدأ الجملة في المستقبل هنزل mon père زي ما هو. طب prend الأصل بتاعها كان prendre كده. تمام. طبعا أنا عشان أعملها في الفيتشر هشيل الأو بس
واحط النهاية بتاعة المستقبل البسيط. هحط مون بير كأنه إيل بتاخد في نهايات المجموعة أو سوري نهايات الأفوار هتاخد فبالتالي أحط بروندرا، يبقى أحط مون بير بروندرا ان تاكسي بور ألي ألكسندري. يبقى أنا كده عملتها في المستقبل البسيط. يبقى المستقبل البسيط مفهوش أي حاجة خالص، الفكرة كلها بس إن أنا الفعل في المصدر وأزود عليه نهايات فيرب أفوار، ما عدا المجموعة التالتة سواء فيرب أليه أو اتر أو أفوار أو أيا كان الفيرب إيه، بعمله اختصار الأول وبعد كده أحط نهايات فيرب أفوار عندي. شكرا ليكم وأتمنى نكون فهمنا، وأشوفكم الفيديو الجاي.